بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. عايزة اقول لكم في الله بحبكم، احلى واغلى متابعين مع عبد الله طبعا. النهارده معايا اسعار جميع انواع الطيور من معمل البرماوي. كل حاجة موجودة بسعر الجملة. كتاكيت البرماوي جودة، مناعة، حيوية، تحويل عالي. العنوان ميت الخولي مؤمن، منية النصر ده أهلية. هسيب لكم رقم تليفون المعمل والعنوان بالتفصيل اخر الفيديو. خدوه سكرين، اتواصلوا معاهم، اسالوهم على اي حاجه انتم محتاجينها. ديت يا جماعه منتجات شركه، منتجات فرز اول، ما فيش عليها غبار. ما شاء الله تبارك الله. الحاجه يا جماعه قدامكم بتتكلم عن نفسها، مش محتاجه كلام لا مني ولا من غيري. ربنا يا رب يرزقنا ويرزقهم ويحمي المال لاصحابه، اللهم امين. هعرفكم في فيديو النهارده كده سريعا ازاي تستقبلوا الكتاكيت البيضاء عمر يوم في الصيف بطريقه صح تخلي الفرخ يحول معاك من اول يوم ويديك اوزان كويسه بدون اي مشاكل. الناس اللي بتشتكي يا جماعه في الصيف من نقص الاوزان وضعف التحويل والاسهالات المستمره، اسمعوا ايه الكلمتين اللي انا هقولهم دول كويس جدا وركزوا فيهم. اهم حاجه طبعا الفرشه، التهويه. الفرشه بنحط جير مطفي في ارضيه المكان حوالي 2 سم، وبعدين نشاره او تبن او تراب خرط بتاع الارض الزراعيه. اول 5 ايام يا جماعه بنتقل الفرشه علشان نتجنب ايه الرطوبه. تمام. الاضاءه بتكون متوزعه كويس من قلب المكان عشان الفرخ ينتشر كده في المكان كله ويتحرك براحته ويكون عنده ايه نشاط وحيويه. ما يكونش كده كسلان وموجود بس في المكان اللي فيه الاضاءه كويسه وسايب المكان اللي هو ايه ضلمه، لان ده بيخلي الفرخ ايه ياكل ويبقى عنده نشاط وحيويه ووزنه طبعا يزيد وتحويله بيكون مستمر. التهويه لازم تكون كافيه ووافيه علشان الفرخ يتحرك براحته والفراخ كده ما يحصلهاش اي مشاكل تنفسيه. لو التهويه مظبوطه الفرخ عمره ما ياخد منك برد خالص لنهايه الدوره. قله التهويه بتعمل كشاشان، خمول، كسل، نقص اوزان وضعف تحويل، اسهالات مستمره وشديده، ومهما اديتي ادويه مش هتجيب نتيجه خالص وهيرجع الاسهال يترد عليهم كل. طيب احنا كده ايه ظبطنا الفرشه، التهويه، الاناره، نظفنا المكان اللي احنا هنربي فيه او هنستقبل فيه الكتاكيت وعقمناه كويس جدا جدا. بنعمل ايه بعد كده؟ بنجيب يا جماعه ايه الاستقبال. طبعا ايه اول حاجه بنكون جايبين كتكوت فرز اول. هاتوا كتاكيت الشركات بتشيل اوزان حلوه وتحويلها بيكون كويس وبتوفر عليكي بقى ادويه بيطريه وبشريه كتير وبتريحك طول الدوره. بنستقبل يا جماعه على محلول معالجه الجفاف لان بيرفع مناعه الفرخ طول الدوره. بلاش نستقبل في الصيف على ميه بسكر لان بتدمر الفرخ معانا. تمام. بنحط كيسين محلول جفاف على نص لتر ميه، بنسيبهم اول ساعتين. اول ما بيشربوهم ويبداوا كده ايه يخلصوا الميه ديت الميه بالمحلول الجفاف بترفع مناعه الفرخ بطريقه رهيبه. الفراخ تبدا تشرب منه ايه في الحر كده، يبقى الدنيا تمام التمام. بعدين بقى بنبدا نحط الاكل. بنحط الاكل على كراتين اول 3 ايام علشان نسهل كده على الكتكوت ان هو ايه يسحب كده في الاكل في البدايه، لان بيكون طبعا جاي مجهد ولسه مش متعود على اطباق التحضير ولا على العلافات. اول 3 ايام بنحط على كراتين او على ورق، بعدين بنحط على في اطباق التحضير، وبعد كده بنحط في علافات. هنتكلم بقى على الجرعات اللي احنا هنحصن بيها. طبعا الجرعه الاولى انا عن نفسي بحب ادي اول 3 ايام متواصلين مضاد حيوي بالليل وبالنهار، لان الفرخ في البدايه بيكون سحبه في الميه ضعيف جدا. فانا ايه بدي 3 ايام. ما ينفعش ادي سقوه 8 ساعات و8 ساعات، بحب ادي 3 ايام ليل نهار مضاد حيوي علشان ايه اتاكد ان الفرخ خد نسبه مضاد حيوي يعني تكون ايه كافيه كده ان هي تقضي على اي مرض او ميكروب حصل للفراخ عندنا. او لو احنا بنديها كوقائي نبقى اطمنا ان هو برده خد نسبه مضاد حيوي ايه او كميه مضاد حيوي مناسبه. الجرعه الثانيه فيتامينات واملاح معدنيه، بالليل فيتامينات وبالنهار املاح معدنيه. الجرعه الثالثه كالسيوم من اليوم السابع لليوم العاشر، مضاد سموم من اليوم الثامن كل يومين سقوة لليوم العشرين، ومن اليوم العشرين لنهاية الدورة كل يوم سقوة مضاد سموم. بصوا بعد الساعتين ما هيخلصوا بنبدأ نحط لهم الأكل. الاهتمام يا جماعة بالتهوية، الفرشة، الإنارة، التحصين الصح، النظافة، الخلطات والمشاريب، مضاد سموم باستمرار. هتاخدوا أوزان ممتازة ودورة ناجحة 100% بأمر الله. هقول لكم دلوقتي على أسعار الكتاكيت والبط عمر يوم في معمل البرماوي. طبعا في ثبات واستمرار في سعر الكتكوت الأبيض، لكن باقي ايه أسعار الكتاكيت والبط يا جماعة في ارتفاع. الساس والشفر النهارده عامل 17 جنيه، الهجين عالي 17 جنيه، الكتكوت الابيض النهارده رفع 2 جنيه عامل 22 جنيه عامل 7 ونص.
فيومي بلدي عامل 9 جنيه. الرز فرز البرابر عامل 11 جنيه. الرز على وشه عامل 14 جنيه. رز فرز الديوك عامل 20 جنيه. الفيومي لحمة عامل 18 جنيه. السمان عمر 20 يوم، السمانة الواحدة عاملة 10 جنيه. البط الفرنساوي البيور عامل 16 جنيه. البط الفرنساوي العادي عامل 14 جنيه. البط المولر او المولد عامل 32 جنيه. البط المسكوفي عامل 30 جنيه. البط السوداني عامل 25 جنيه. البط المولر المستورد الكيلو الا ربع عامل 110 جنيه. الرومي عمر 10 ايام الاسمر عامل 45 جنيه. الرومي الابيض الناعم 500 جرام عامل 200 جنيه. بالنسبه بقى للتنفيذ الكبير او اللحم اللي بالكيلو في المزرعه وفي المحلات، البط البلدي في المزرعه 115، في المحلات 120. المولار في المزرعه 85، في المحلات 95. المسكوفي في المزرعه 100، في المحلات 110. الفرنساوي في المزرعه 70، في المحلات 80. الديك الرومي الابيض في المزرعه 115، في المحلات 125. الديك الرومي الاسمر البلدي في المزرعه 125، في المحلات 135. لحم الارنب في المزرعه 105، في المحلات 115. الساسو في المزرعة 90، في المحلات 100. الأحمر البياض في المزرعة 65، في المحلات 75. الرز في المزرعة 105، في المحلات 115. البلد الحر في المزرعة 110، في المحلات 120. أمهات الفراخ البيضة الهبرد الكبيرة في المزرعة 72، بتوصل للمستهلك في المحلات 82 جنيه للكيلو. الفراخ البيضة النهاردة يا جماعة فيه انخفاض بجد رهيب في أسعار الفراخ البيضة، تعتبر حرفيا ببلاش. التنفيذ من قلب المزرعة 65، بتوصل للمستهلك في المحلات 75 جنيه للكيلو كحد أقصى، ما تشتريش بأغلى من كده.